اهلا المتتبعين ديالي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. سمحوا لي على هذه الغيبة، طولت شوية معكم، ولكن البنات والله ما كنلقى التفاعل. نتمنى ان شاء الله تفاعلوا مع هذه الفيديوهات وطلعوني ان شاء الله، بلا الوجود ديالكم راه ما كنسوا والو. بالنسبة لهاد البلاطويات 12 بلاطو خدمتهم من واحد السيدة جات من العمرة، راكم عارفين الوقيته ديال الحجاج. درت بلاطو مغربي زوين فيه حلوة ديال التمر بسكر glacé، فيه البحلاوه، فيه صابلي، فيه فقاس باللوز، فيه هذيك سميتها الرخامه، وفيه الحلوة ديال الشهده، وواحد الهلاله، وواحد الحلوة ديال الدوزان هي اللي فيها النقيطه وفيها واحد العقيقة. اما نقول لكمش البنات، هذه حلوة مغربية اصيليه احسن من هذاك الزواق ديال الخضر والصفر والحمر والالوان produits chimiques، راه خايبين البنات. نتمنى تاكلوا وتعرفوا شنو كتوصلوا الكروش ديالكم. ما نقول لكمش بلاطويات راه جواعرين، ومني عرضات عليا السيدة والله القسم الا كيتخاطفوا على الحلوة، عجبتهم بزاف ما شاء الله، وكلشي كيقول شكون اللي مصايب هذه الحلوة. ما نقول لكمش المذاق البنات، المذاق كينسيكم في مذاق. ونتمنى ان شاء الله تبارطاجيو هذا الفيديو لاعلى نسبه المشاهدة باش تعم الفائدة على الجميع، فضلا وليس امرا البنات. وتابعوني في فيديوهات، ما غاديش نتعطل عليكم. الا طلعتوا لي هذا الفيديو والله القسم ما نبقاش نتعطل عليكم. نتمنى ان شاء الله يا ربي تفرجوا فيه وانتم بكامل الصحة. هادشي اللي كاين، وبسلامه عليكم البنات، bye bye.